السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. عندي واحد ثلاثة طلامط في ال gris نقيين والمخاد ديالهم موردين، وهادو المدورين ديالهم كيعطيو منظر زوين ملي كيتفرشوا. ال gris والمخاد فيهم l'orange زوينين. كاينه 2 متر و40 وكاينه 2 متر وكاينه متر و60. هانتوما نقيين، ها هما الطلامط ال gris و l'orange، المبره ديالهم فنه. هانتوما شوفوا، وباقيين صحاح. ال gris ديالهم ما تيبان فيه لا وسخ لا والو، انا صورتهم لكم باينين. كاين 8 المخاد ديال 70، ها هما النقيين، 8 المخاد ديال 70، وكاينه ثلاثة من هاد المدورين ثلاثه. الثمن ديالهم 8000 ريال. 06 26 02 89 94 كازا. كاينين ثلاثة 2 و40 و2 ومتر و60 و8 المخاد ديال 70، ها هما، وثلاثة مدورين، يعني 11 مخدة. كازا. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. عندي هاد ال coiffeuse فيه ثلاثة المجوره بالمرايه، شي حاجة زوينه. ها هو فيه ثلاثة المجوره، هو عامر، ها ضيق عليا في البيت وبغيت نحيدو. فيه هاد الدجاجة هنايا دايرة فيها التصاور ديال ولادي، اللي بغاتو راه غنحيد التصاور ونرجع الدجاجة. زوين، راه فيه شي متر و10 في العرض. الثمن الاخر ديالو 500 درهم، راه صحيح وثقيل. هو انا دار ليا الضيق في البيت. الثمن 06 26 02 89 94 كازا سيدي عثمان. 06 26 02 89 94 كازا. شكرا. السلام عليكم، عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والعافية وطولة العمر، وحنا وجميع المسلمين يا ربي امين. على بركة الله، اليوم جبت لكم موبرا كما كتشوفوا، موبرا top، شي حاجة اللي top وغزاله، اللي هي موبرا كريستال. موبرا كريستال يعني شي حاجة اللي غزاله وكتجي في تفريشه راقية وكتعطي واحد المنيضر غزال. بالنسبة لهاد الموبرا كريستال فيها 10 الخديات، اللي هو هاد، عفوا، هاد موبرا كريستال اللي هي ال beige taupe، اللي هي ال beige taupe، فيها 10 الخديات ديال 90 على هاد الشكل هذا. كما كتشوفوا كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا المجدول اللي خادمه به، يعني مجدول sur commande، شي حاجة اللي متقونه وهماويه وكتجي غزاله في التفريشه ديالها، ويعني من ناحية التصبين صبن ورد و qualité زوينة. كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا ال galon اللي خادمه به، حتى هو sur commande وداخل فيه السم. كما كتشوفوا خادماها بال délavé، خادماها حتى هي بال délavé، دايرة في الوسط ديال الخديه، يعني شي حاجة اللي غزاله. موبرا كريستال كتعطي واحد المنيضر غزال ملي كتفرش، عاد باش كتبان في التفريشه ديالها. فيها 10 الخديات كبار على هذا الشكل هذا ديال 90، ديال 90. كما كتشوفوا كنقلب لكم الخديه، كتشوفوا من اللور ديالها كيفاش دايرة، يعني beige taupe. موبرا كريستال فيها واحد المنيضر ما شاء الله غزال، يعني تشوفوها مباشرة قسما بالله غتعجبكم اكثر من في التليفون اللي كتشوفوا، يعني مباشرة كتبان واعرة، يعني غير ال portable ديالي ما عطيش حقه في التصوير. فيها 10 الخديه ديال 90 على هذا الشكل هذا كما قلت لكم، يعني مخدومين بالمجدول، وفيها 13 متر في التلميطه. بالنسبة للتلميطه انا مخليها rouleau باش الواحد يفصلها على العبار ديالو. هاد التلميطه ديالها يعني مخليها انا rouleau باش يفصلها الواحد على العبار ديالو. كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا المبره، تبارك الله ما شاء الله، مبره كريستال كتجي هماويه في التفريشه ديالها. كما قلت لكم البنات فيها 10 الخديات كبار ديال 90 على هاد الشكل هذا، وفيها 13 متر في التلميطه، يعني التلميطه تفصليها على عبارك، فيها rouleau تفصليها على عبار ال métrage اللي عندك. وبالنسبة للخدادي انا كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا يعني الخياطة اللي دايرة فيهم كيفاش دايرة وتشوفوا المجدول. كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا المجدول، المجدول هذاك المزرول اللي sur commande، شي حاجة اللي غزاله وصب نورد. بالنسبة لهاد الموبرا كريستال الثمن اللي دايرة لها 2200، 2200 غير solde، يعني شي حاجة اللي غزاله وكتجي في تفريشه راقية موبرا كريستال. نطرح عليكم واحد الراي بالنسبة اللي بغات. السلام عليكم، عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم بالصحة والعافية وطولة العمر، حنا وجميع المسلمين يا ربي امين. على بركة الله، اليوم جبت لكم هذا البروكار الفاسي كما كتشوفوا، يعني شي حاجة اللي هماويه. بالنسبة لهذا البروكار الفاسي 3 pièces كما كتشوفوا، هاد الميطه ديالو شي حاجة اللي غزاله، ملي كتفرش عاد باش كتبان في التفريشه ديالها. بالنسبة لهاد ال pack اللي هو البروكار الفاسي، كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا المجدول اللي خادمه به. يعني من ناحية المجدول sur commande، شي حاجة اللي غزاله ونقيه، ومن ناحية التصبين صبان ورد، يعني مداومه، شي حاجة اللي مداومه في التصبين. بالنسبة لهاد ال pack اللي كتشوفوا فيه اللي هو البروكار الفاسي كما كتشوفوا، دايرة ليه الثمن ديالو 1300 درهم، 1300 درهم في 10 الخديات كبار على هاد الشكل هذا، 10 الخديات كبار ديال 90 على هاد الشكل هذا، وفيه 13 متر في التلميطه. بالنسبة للتلميطه انا مخليها rouleau باش الواحد كيفصلها على عبارو، يعني التلميطه انا مخليها rouleau. كنقرب لكم الصورة باش تشوفوا، يعني فيه لوين تبارك الله ما شاء الله غزال، دخل فيه ال bleu roi ودخل فيه هاد اللوين في الارض ديالو اللي كتشوفوا فيه، يعني ارض جيل gris، شي حاجة اللي كتعطي في المنيضر غزال، يعني وعلى حسب الاذواق كل واحد والذوق ديالو. تقدروا تدخلوا فيه خديديات صغار ديال les accessoires تزينوا بهم على هاد الشكل هذا اللي هو في الذهبي ولا في ال doré، يعني كيعطي واحد المنيضر غزال. يعني ملي كتعمري الخديديات عاد باش كتبان التفريشه على حقها وطريقها، يعني شي حاجة اللي غزاله. ومن ناحية الصبن صبن ورد، الثمن كما قلت لكم 1300 درهم، يعني ثمن جد جد مناسب. يعني بحال غتفرشي غير توب رومي، بحال غتفرشي تويه برومي عادي، يعني ومن ناحية ثمن جد جد مناسب، فهمتي؟ اللي بغاتو دايرة ليه غير solde 1300 درهم، وشي حاجة اللي عاطيه البروكار يعني فاسي، وشي حاجة اللي عاطيه المنيضر غزال، يعني حتى كتفرش عاد باش كتبان، ملي كتعمري الخديديات عاد باش كتبان حاجة اخرى، فهمتي؟ اللي بغاتو مرحبا به، الف مرحبا. اللي مهتمة اتصل بيا، غنخلي لكم الرقم ديالي، واللي مهتمة غتصل بيا. مرحبا بكم والف مرحبا. يلا حبيباتي، خليتكم على خير وعواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم الصحة والعافية يا ربي.